إذا اخواني التلاميذ المستوى الاولى الاعدادي نكملوا لاكتيفيتي ديالنا. اليوم غادي نشوفوا لاكتيفيتي 4. تبعوا معايا. Le calcul suivant a été proposé aux 23 élèves d'une classe de première année. يعني la proposition هي 3 plus 6 fois 7. 3 plus 6 fois 7. Voici les résultats obtenus. عندنا le résultat و لو نومبر دي زيليف اللي كيجاوبوا. لاحظوا عندنا 11 ديال لي زيليف اللي جاوبوا، لان هاد 6 3 زائد 6 7 عندنا 11 اللي قالوا كتساوي شحال 45، وكاينين 10 اللي جاوبوا بهذا ريبونس هذه انها كتساوي 63. La question: combien d'élèves ont trouvé une autre réponse que 45 ou 63؟ يعني شحال ديال التلاميذ اللي جاوبوا بلا ريبونس من غير 45 و 63؟ شحال ديال التلاميذ؟ Alors combien d'élèves ont trouvé une autre réponse que 45 ou 63؟ Alors حنا لي زايد شحال عندنا؟ عندنا 23، ولكن التلاميذ اللي جاوبوا شحال؟ يلا 11 و 10 اللي هي 21. شحال بقاو اللي ما جاوبوش؟ كانت عندنا 23. الوغ 23 موان 21 ايكال 2. هادوما هما اللي جاوبوا من غير 45 و 63. يعني هادوما يكونوا اصلا يكونوا ما حافظينش دور الدار اصلا. الوغ combien d'élèves ont trouvé une autre réponse que 45 ou 63؟ alors les nombres c'est 23 moins 21 égale 2. Alors, avec autre, نكتبوا فيها شحال من جوج. Deuxième question. Essaie d'expliquer comment les élèves ont trouvé les résultats 45 et 63. يعني كيقول لك السؤال شرح لنا كيفاش هاد التلاميذ اللي جاوبوا، قلنا هنايا 11 هنا 45، يعني هاد التلاميذ اللي 10 هاد التلاميذ اللي جاوبوا 45 شرح لنا كيفاش لقاوها، واللي جاوبوا ب 63 يعني كيفاش لقاوها. طبعا اللي جاوبوا ب 63 سبقوا، هذه هي الاولى. هاد 3 زائد 6 في 7 3 بلس 6 فوا 7 اعتبروا هذه كتساوي 9. 3 بلس 6 ايكال 9 فوا 7 هذه ايكال 63. يعني لا بريوريتي عطاوها لاديسيون، يعني سبقوا الجمع على الضرب. وطبعا كما كتعرفوا هذا خطا كبير. كما كنقولوا دائما الاسبقيه كاينه للضرب، لا ملتيبليكاسيون قبل لاديسيون. الوغ اللي جاوبوا 63 استعملوا العمليه هذه، واللي جاوبوا ب 45 استعملوا العمليه هذه. قالوا بان 3 زائد 6 في 7 اعتبروها بحال هكذا، خلوا هذه بوحديتها 3 وهذه حسبوها، يعني عطاو لا بريوريتي لا ملتيبليكاسيون. يعني هذه هي 3 بلس 6 فوا 7 ايكال 42 ايكال 45. وهادو هما اللي صحاحين لانهم عطاو لا بريوريتي لا ملتيبليكاسيون. Alors, d'abord, je vois la question 3. En observant les 4 calculs ci-dessous qui sont corrects, énonce la règle de priorité. En observant les 4 calculs ci-dessous qui sont corrects, énonce la règle de priorité. يعني عطانا هاد 4 ديال لي زوبيراسيون اللي هما صحاحين، وحنا مطلوب منا نعطيو اشنا هي القاعده اللي كنتبعوا بحال هاد الكالكول هذا. الوغ نشوفوا هذه 15 موان 2 فوا 3 ايكال 9. اذا شنو هي القاعده اللي تبعناها؟ مثلا واش غنقول مثلا 15 ناقص 2 شحال كتساوي؟ 13. 13 في 3 شحال كتساوي؟ كتساوي 39. اذا ماشي 9. اذا القاعده ما تكونش الناقص ديال الاولى عاد الضرب. الوغ كنسبقوا
كنسبقوا لا ملتيبليكاسيون. يعني طونك هاد العمليه صحيحه الوغ استعملنا 15 موان 6 2 فوا 3 تبقى هي الاولى ايكال 9. فوالا. شوفوا العمليه الثانيه 7 فوا 8 بلس 10 ايكال 66. يعني ما نقدروش نقولوا مثلا 7 فوا ونحسبوا هذه يعني فوا 80 18. يعني هذه مع شحال عطينا ليا 7 7 56 و1 7 7 عطينا 129. الا سبقت لاديسيون شحال كتعطيني 126. الوغ هذه خطا. ما عمرنا كنسبقوا لاديسيون الجمع. كنسبقوا لا بريوريتي لا ملتيبليكاسيون. الوغ 7 فوا 8 7 fois 8 égale 56 plus 10 égale 66. Voilà. العملية الثالثة 27 plus 35 divisé par 5. Alors شحال كتساوي؟ ما يمكنش نجمع هذه زائد هذه. اللي يعني كتبوا 27 زائد 35 راهم غالطين. دائما لا بريوريتي لا ديفيزيون. Alors 27 plus 35 divisé par 5 égale 7. Alors 27 plus 7 égale 34. Quatrième opération, 60 moins 12 divisé par 4. D'ailleurs la priorité la division. 12 divisé par 4 égale 3. Alors on dit 60 moins 3 اللي ايكال 57. وهذه هي يعني الطريقه اللي كنتبعوها في الحساب اللي يكون عندنا المجموع وهذا والزائد والناقص والقسمه. Quatrième question. Calculer 9 moins 9 fois 0,5 puis 9 fois 7 moins 8 divisé par 4. سؤاليه. Alors, calculer 9 moins 9 fois 0,5 aussi 9 fois 7 moins 8 divisé par 4. يلا وقفوا الفيديو وحسبوا هذه عاد كملوا معايا. الو كتطبقوا قاعده مباشره 9 ناقص 9 0.5. قلنا شنو عندنا هنايا الناقص والضرب لا بريوريتي ملتيبليكاسيون. الوغ هذه هي 9 موان 9 فوا 0.5 يعني هي 9 sur 2 هي يعني موان يعني 4,5 ايكال 4,5 النص. ما يمكنش نحسب 9 ناقص 9 هي 0 ونضربها في هذا تعطيني 0. هنا عندي لا ملتيبليكاسيون. لاحظوا معايا عندي لا ملتيبليكاسيون وعندي ديفيزيون. اذا شكون اللي كنسبق؟ يعني هي بحال سواء حسبت هذه الاولى او هذه بحال. المشكل فين كيكون عندي؟ الا سبقت هذه هذه هي اللي خاطئه. يعني نقول مثلا 9 مضروبه مثلا هذه 7 ناقص هي ناقص 1 نقول في ناقص 1 ديفيزي بار 4 هذه خطأ. اذا الصحيحه هي هذه اللي غنقول 9 فوا 7 ايكال 63. هاد مو نخليها هنايا 8 ديفيزي بار 4 ايكال 2 ايكال 61. إذا هذا التمرين هذا كنستافدوا منه أن لا بريوريتي كتكون دائما لا ديفيزيون والملتيبليكاسيون عاد كيجي هذيك الساعات يعني الجمع والناقص. إذا نمشيو لاكتيفيتي واحدة أخرى. نمشيو لاكتيفيتي 5. نشوفوا فيديو آخر.
ملاحظة باش يبقى الفيديو كتوصل به في الحين، يعني بلا ما تقلب عليه في اليوتيوب، حاول تشوف في لابونمون ديالك واش عندك هاد الجرس كاين ولا لا. بحال دابا مثلا هاد الشخص هذا دابا راه ابوني، ولكن واخا نشر الفيديو ما عادش يوصل ليه، خصو يقلب عليه. اذا الا بغى اون فوا كنشرو كيطلع عنده في الجهاز ديالو، فخاص يكون بحال هاد الشكل هذا، نكليكي هنايا فوالا، خاص يكون هاد الجرس يعني كله عامر كله ملون، وكاين هاد الشرطة هادي هنايا وشرطة هادي هنا. في هاد الحالة اون فوا كنشار الفيديو كيطلع عنده. اذا لاحظوا معايا الان الجرس غير مفعل، الان الجرس مفعل.